بس يا حبايبي لو عايزه تعملي جبنه لا فيها سوسه ولا هبوشه ولا دوده، اعملي بالطريقه دي بجد والله. مو كلام، ما شاء الله. شايفين الخلاص بتاعي؟ شايفين من جوه عامل ازاي؟ الشكل بيتكلم عن نفسه، وريحته ايه فظيعه والله العظيم ما شاء الله. شايفين المش بتاعه؟ كمان التصوير ظالم والله، ده لونه احمر عن كده خالص. ده بعد 6 شهور بالظبط. والله يا حبايبي طريقه حلوه قوي، بنعملها بقالنا سنين انا وسلايفي وامي واخواتي. يعني دايما لما تعملي حاجه اعملها عن تجربه. اوريكي بقى الجبنه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير، كل سنه وانتم طيبين. افضل شهرين ممكن تعملي فيهم الجبنه الحادقه الدايره اللي تبقى طريه معاكي كده ومش ناشفه ولا محجره ولا فيها اي عيوب، هما شهر 1 وشهر 2. لان اصلا اللبن كده بيبقى بالخير بتاعه وفيه دسم، فتلاقي الجبنه ايه حلوه كده، تعجبك قوي في الاكل وفي الريحه وفي الطعم وفي كل حاجه. ايوه والله يا حبايبي عن تجربه. شايفين جمال الجبنه؟ والله بتتكلم عن نفسها. اللي عايزه تعمل جبنه صح وتطلع معاها مظبوطه قوي قوي ما فيهاش ولا غلطه، لو عندك اي مشكله في المش بتاعي اسمعي الفيديو ده، واللي تلاقيه ناقص في الفيديو ده هسيب لك فيديو كامل تاني برضو تحت في اول تعليق مثبت كده. هتضغطي بس على اللينك، كتابه مكتوبه بالانجليزي زرقاء كده، هتدخلي على طول على الفيديو التاني اللي هيعمل لك الجبنه من الالف للياء بقى المش ولو عندك مشاكل في المش تعملي ايه وكل حاجه. اما الجبنه ديت بتاعت السنه اللي فاتت بتاعت الفيديو اللي انا سيبهولكوا في اول تعليق مثبت زي ما قلت لكم. شايفين ما شاء الله؟ والله مهما اتكلم ومهما اقول، اللي عايزه تعمل جبنه صح مش بشكر في نفسي ولا حاجه والله، تعمل بطريقتي وباذن الله هتدعي لي، وكل اللي ياكل من جبنتك هيشكرك خالص ما شاء الله. جبنه زي الحلاوه الطحينيه بالظبط. لو ما عندكيش اي حاجه في بيتك هتجيبي خرطه جبنه كده مع عود جرجير مع عود شبت مع عود خاص مع رغيف عيش، هتاكلي زي الحلاوه الطحينيه زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، ناعمه ومش محجره ولا فيها ولا غلطه. المهم بقى هتجيبي الجبنه بتاعتك، تكون مصيه ست محترمه كده نظيفه بتعمل الجبنه كويس، ما تكونش مثلا بتعملها محجره، لان في ناس بتعرفش تعمل الجبنه كويس او يعني إيه، لو لقيتها محجره ما تجيبيهاش ولا تقرفي في نفسك لانها تطلع معاكي وحشه، وساعتها تقول ام شيماء اللي ما عرفتش تعمل الجبنه. لا يا حبايبي، من اهم عوامل نجاح الجبنه انك تجيبيها من ست كده موثوق منها، عارفه ان هي جبنتها ايه طريه كده وحلوه طبعا كلكم ستات شاطرين وعارفين الحلو من الوحش. حتى انا كنت عامله في المشي بتاعي ايه اسمه إيه ده، بتنجان وسفندق وحاجات كتيره يعني. المهم بقى تجيبي الجبنه بتاعتك تحط ايه بقى علشان ايه تملحها كويس او ما تدوتش معاكي، لازم تعملي الخطوه دي. بتجيبي 3 معالق معلش 3 معالق ملح كبار، عليهم معلقتين برضو تاني معلقتين شطه. واللي بيحصل يا جماعه مش عارفه اجمع الكلام ليه، اللهم صل على سيدنا محمد. عذرا يا حبايبي، دعواتكم بالهدايه لاولادي لان مجننيني بصراحه يعني. الحمد لله انا لسه عارفه اسمي يعني. وتمسكي بقى الجبنه بتاعتك كده تتبليها كده زي ما تكوني بتتبلي فراخ كده، في التتبيله اللي انت شايفاها دي، الشطه بالملح، الخرطه بخرطتي زي ما انتوا شايفين كده. لو الخرطه كبيره اقسمها بالسكينه 2 واعملها ايه 2 صغيرين، علشان ما تيجي تطلعي حته من البلاص او العلبه بتاعتك او البرطمان بتاعي إيه ما تنشفش في الطبق ويعني وتبوظ منك يعني. كل ما الخرطه بقت صغيره بقى افضل يعني. وبعد كده بقى بتاخدي الخرطة بتاعتك ترجعي ايه تحطها في مصفى، تكون حاطة تحت المصفى طبق وتحته اي حاجة تانية زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي، زي ما انتوا شايفين بالظبط تعملوا. وتسيبها كده على الاقل خالص 24 ساعة، يعني لو سبتها يومين يبقى افضل يعني. انا عن نفسي سبتها يومين والله، ما كنتش فاضية يعني، وقعدت اقول النهارده بكره لحد ما شاء الله ما لقيت الملح بدأ اصلا ينطر على الجبنة من بره كده، ما عادش فيها ولا نقطة مية. الحركة دي بتخلي الجبنة بتاعتك ما تفشش معاكي في المش ولا تنهارة ولا حاجة خالص، لو قعدت سنين تفضل ماسكة، لان اصلا انت خرجت المية منها ولما تحطها في البلاص او العلبة بتاعتي. يعني كنت حتى في الليل اهوت بقول لكم إيه، رحت البلاص بتاعي بقى كنت طبعا إيه ملياه مش في مش ياما اصلا بصراحة يعني. فعلشان بقى ايه اخف المش شوية كده، جبت العلبة بتاعتي وخدت الجبنة القديمة حطيتها في العلبة دي
ولازم تعملي كده ما يكون عندك حاجه في العلبه والبلاص بتاعك، طلعي القديم في حاجه تانية علشان لما تعوزي تاخدي منه وتحطي الجديد بقى، عشان ما تحطيش ايدك في البلاص. لان من اهم برضو عوامل نجاح الجبنه معاكي ما تدوتش انك ما تحطيش ايدك كل شويه في البلاص تفتحيه ويدخلوا بقى تهبوش والجبنه بتاعتك ما تبقاش حلوه بصراحه. يعني احنا متعودين على كده يا جماعه، 6 شهور على ما نفتحوا على البلاص بتاعنا تطلع الجبنه معاكي مظبوطه. شايفين ما شاء الله الجبنه عامله ازاي بجد. كل اللي بياكل من جبنتي يعني بيثنى عليها بصراحه، يعني الحمد لله والشكر لله، هذا من فضل الله عليا يعني. شايفين المشط من السنه اللي فاتت لا سوسه ولا هبوشه ولا دوده ولا حاجه خالص. ولما تحط الجبنه بتاعتك بقى لازم تعملي حاجه، بعد ما تحط الجبنه بتاعتك وتخلصيها كده هتجيبي عرق حلاوه، عرق حلاوه من عند اي عطار، قولوا له انا عايزه عرق حلاوه ب5 جنيه كده، عامل زي العود كده الناشف كده الخشبه كده، وتحطيه على وش البلاص كده وتغطسيه في المش بتاعك من فوق وتقفلي عليه لمده 6 شهور. وافتحي على الجبنه بتاعتك بقى وتتفرجي ايه على الجمال بتاعها. وكده يا جماعة خلصت الجبنة بتاعت السنة. طبعا انا جبت بس ايه لسه 2 كيلو كده، لسه هجيبه من البلاص خالص يعني ان شاء الله. وتقفلي بقى كويس قوي، ولو خايفة من الهبوش ولا حاجة رش عليه بس ايه رش ناموس من بره كده، وربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. وعلى فكرة عرق الحلاوة ده افضل من دنكار. في ناس كتيرة بتقول الدنكار ده غالي، وفي بلاد كتيرة ما بتدخلهوش اصلا، غالي ايه غلط قصدي، وفي بلاد كتيرة اصلا ما بتدخلهوش عندها. فعرق الحلاوة هيمنع الدود والسوس والهبوش والحاجات من دي. المهم بقى لو عايزه تعملي بلاصه مظبوط زي ما قلت لكم، اضغطي على اللينك الازرق اللي سيبلكوا في اول تعليق مثبت، وهو يوصلك للبلاص ده. لما عملته السنه اللي فاتت معاكم ما شاء الله ولا كلمه يا حبايبي. وكده خلصنا الفيديو بتاعنا يا حبايبي. يا رب الفيديو يكون عجبكم واستفدت منه. بالله عليكم لو الفيديو عجبكم واستفدت منه باي معلومه ما تبخلوش عليا باللايك والشير والاشتراك في القناه. والف مليون شكر للناس الكويسه اصحاب القلوب الحلوه كده اللي بتحب تقف جنبها، اللي تسمع معايا الفيديو لحد الاخر ما تستخسرش فيها اللايك ولا الكلمه الحلوه. وكل سنه وانتم طيبين. واعملوا جبنه حادقه، لان بصراحه انا شايفه الجبنه الحادقه في البيت خير كتير قوي. عن تجربه يا جماعه والله، يعني الواحد لو ما عندوش غموس خالص بيجيب حته جبنه كده ويحطها في طبق ويعملها بالشوكه ويحط عليها شويه زيت وطماطمايه مع شويه خضار كده وتاكلي احلى اكل. وربنا يديكم الصحه والعافيه يا رب. واهم حاجه ربنا يبعد عننا المرض. وبناكل اي حاجه. خلي بالكم انا لسه هجيب جبنه من البلاص لحد الاخر، بس دول كانوا 2 كيلو عندي كده، قلت ايه مفكركم على السريع كده علشان تلحقوا تعملوا جملتكم قبل شهر 2 ما يخلص. طبعا انا مسجله الفيديو ده وعاملاه في شهر 1 في اواخر 1 كده، يعني هينزل امتى بقى معرفش. المهم تلحقي نفسك في 1 و2 وتجيبي جملتك. وربنا يحسن ما بين ايديكم يا حبايبي. دمتم في رعايه الله وامنه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.